جوري، فيك تخصصي لي بكرة نص نهار؟ ليش؟ يعني هيك ما في سبب معين، بس حابب انه نقضي وقت سوا. مستحيل بهالكم يوم، بابا ما عم يخليني اطلع لحالي ابدا، حتى سيلين ناطرتني بالكافيه لخلص، بتعرف مشان مجد، يعني بابا خايف انه يأذيني مرة تانية. البنت اللي لحقتني على المطار بتوقع تخصص لي من وقتها بكرة شوي. طيب رح اعمل جهدي. مجد، يا ترى بيضحي بروحه كرمالك؟ بس أنا بعملها جوري. شو عم تعمل؟ مجد أنت مجنون، لا تعملها! أنا بحبك إلك عمر، وبموت عليك كمان. أنا كمان بحبك جوري. كنت بعرف إنه حتلاقيني، كنت متأكدة عمر. لساتك فايق؟ ايه فايق. كيف صرتي؟ كنت عم فكر فيكي. شفت كابوس، مشان هيك طلعت لبرا، كان بدي اتصل فيك. استنيني، أنا جاي. يا الله شو بدي أعمل؟ كيف بدي أطلع هيك؟ جوري طالعة مهضومة كتير. يعني غلاظة مني إني راسلت حضرتك، يعني إني راسلتك وأنا بهاي الحالة. ليك أنا خايفة كتير إنه يشوفنا حدا سوا بهالوقت. ما حدا رح يشوفنا، تعي. هذا اسمه جنان عمر. انت هيك أحلى. الحب ما له معنى إلا إذا كان في جنان، ما هيك؟ كيف صرتي أحسن شوي؟ رح تروحي معي بكرة ولا لا؟ رح روح فورا، بس لو تعرف شو عملنا أنا وسيلين حتى نقنع بابا بهالطلعة. جوري، أنا بدي ضل عم حبك كل حياتي وضمك هيك لقلبي لآخر يوم. أنا كمان بتمنى ضل بحضنك كل عمري. يا ريت هون بيوقف الزمن. بس أنا ما عاد أقدر أكون معك ولا بأي شكل. شي غريب كتير، وبعرف إنك رح تتفاجئي، بس تأكدي توليب، مشاعري صارت لحد تاني. إيه أنا بحبها لجوري، البنت اللي أنت شفتيها العائق الكبير بعلاقتنا. هلأ هي تزوجت، ممكن تكوني مفكرة إنه راح العائق، بس لا، أنت غلطانة، لأنه قلبي طول ما حب عم ينبض فيه، لا أنت ولا أي مرة تانية إلكن مكان بحياتي. بتمنى لك الخير عمر. ليش طيب؟ جوري بشو أحسن مني؟ تركتني من زمان وكسرتني كتير، وقت اللي رجعت رجعت لك. انت شعلت بقلبي نار هلأ رح تحرق كل الكون يا عمر. رح تحرق كل الكون. هيك ببساطة ما عاد إلي أي مكان بقلبك. انت قتلتني، قتلتني يا عمر وما حسامحك.